السلام عليكم. اليوم غادي نكملو كوريكسيون ديال الناسيونال 2011. غنخدمو دابا اكزرسيس 1 ديال كنا عطيناهم واحد لي زيكواسيون ديال ارين ساهلين. ريزودر دون ار ليكواسيون x au carré plus 4x moins 5 égale à 0. نبداو بهاد ليكواسيون هادي. عندنا x au carré plus 4x moins 5 égale à 0 هادي ايكواسيون ديال دوزيام دوغري. دونك باش ندير السوليسيون خنحسبو ديالتا ايكال بي او كاري موان 4 ا سي. يعني انا بي او كاري شحال؟ يعني هي 4 او كاري تعطينا هي 16 ناقص ما هاد ناقص تولي هي زائد و4 في 1 حيت هي 1. 4 في 1 هي شحال؟ هي 1 مضروبه في هاد 5 هي 20. تولي هي 16 زائد 20 هي 36. 36 supérieur à 0 ça veut dire on a deux solutions. x1 هي moins b plus racine ديال طا على 2a هي moins b يعني moins b هي moins 4 racine ديال طا هي racine de 36 ça veut dire هي 6 جوج في 1 هي جوج يعني هي 6 ناقص 4 هي جوج سيغ 2 هي 1. x2 عندنا هي moins b moins racine ديال طا على 2a ça veut dire هي moins 4 moins 6 سيغ 2 moins 4 moins 6 هي moins 10 moins 10 سيغ 2 هي moins 5. Donc les solutions là هما 1 ou moins 5. Résoudre dans l'intervalle 0 plus l'infini هاد l'équation ln de x au carré ln de x au carré plus 5 égale ln de x plus 2 زائد ln ديال 2x. حنا عارفين بان ln ديال a زائد ln ديال b شحال كتساوي هي ln ديال a فوا b. دونك دابا الا خدينا مثلا x plus 2 هي a وهاد 2x هي b شنو تعطينا هي ln a b. يعني ln ديال x plus 2 زائد ln ديال 2x كتساوي هي ln ديال هاد x plus 2 مضروبه في هاد 2x. يعني هي ln ديال x au carré plus 5 égale ln وغنضربو هادو ببعضياتهم يعني هي 2x فاكتور x plus 2. دابا غادي نحاولو نشرو هادي 2x فوا x هي x au carré و 2x فوا 2 هي 4x. عندنا هنايا ln عندنا هنا ln يعني نقدر ندير هنايا ليكسبونونسيال وغتمشي هاد ln وندخلو هنا ليكسبونونسيال وغتحيد ln. دونك غتولي عندنا x au carré plus 5 كتساوي 2x au carré plus 4x. نحولو دابا x au carré لهاد الطرف و 5 لهاد الطرف باش يبقى عندنا هنا 0. غتولي لي x au carré ناقص x au carré في هذه الحوله هنا غتولي ناقص x au carré 2x au carré ناقص x au carré هي x au carré 4x و هاد 5 حولناها لهنا غتولي هي موان 5 ايكال 0. دونك لقينا هاد المعادله اللي عاطينا في الاول. دونك شكون هما الحلول؟ هما نفسهم هادو يعني 1 وناقص 5. ولكن رد البال هنا عاطينا لانترفال سكون هو 0 بلس لانفيني. واحد مزيان ابارتينا د لانترفال 0 بلس لانفيني ولكن ناقص 5 n'appartient pas à 0 plus l'infini. Donc ناقص 5 ما ناخدوهاش في السوليسيون. on a ناقص moins 5 n'appartient pas à l'intervalle 0 plus l'infini. donc شكون هما لي سوليسيون اللي بقى لينا هو 1. donc s égale 1. La question 2 résoudre dans l'intervalle 0 plus l'infini l'inéquation ln de x plus ln de x plus 1 supérieur égale ln de x au carré plus 1. دابا غنحلو هاد المتراجحه ديال ln de x plus ln de x plus 1. نفس الشيء عاوتاني هنا عندنا هادي زائد هادي ln de a زائد ln de b هي ln a b. دونك دابا غنضربو عاوتاني x مضروبه في x plus 1 يعني x مضروبه في x هي x au carré و x مضروبه في زائد 1 هي زائد x. يعني غتولي عندنا ln de x au carré زائد x supérieur égale ln de x au carré plus 1. نفس الشيء ندخلو هنا عطيني الاكسبونونسيال هنا ندخلو عليها الاكسبونونسيال غتحيد ln غتولي x au carré plus 1 supérieur égale x au carré plus 1. يعني نقدر نحيد x au carré مع x au carré فغتبقى عندنا x supérieur égale 1. x supérieur égale 1 كيعطينا الانترفال اللي هو 1 plus l'infini. يعني جميع الاعداد اللي كبار من 1 شكون هو الانترفال 1 plus l'infini. دونك هذا هما السوليسيون ديال هاد الانيكواسيون هو الانترفال 1 plus l'infini. بطبيعة الحال غيكون هنايا فيرمي علاش حيت عندي x supérieur او égale يعني يقدر يساوي 1 يعني ان الانترفال غيكون عندنا فيرمي. Nous avons exercice 2, exercice 2 ديال les suites. On considère la suite numérique U1 définie par U0 égale 1 et U1 plus 1 égale U1 sur 5 plus 8 U1. Quel que soit n appartient à n. Montrer par récurrence que U1 supérieur strictement à 0 pour tout n appartient à n. On va déjà gagner par récurrence, montrer par récurrence. C'est un système de récurrence. أول حاجة récurrence هي نشوفوها واش vrai pour n égale à 0. بطبيعة الحال هادي خدينا 0 حيت عندنا ان ابارتيان ا ان يعني باديه من 0. بوغ ان ايكال 0 عندنا u0 شحال كتساوي u0 هي عطينا هنا كتساوي 1
واحد بطبيعة الحال supérieur strictement à 0 donc il est vrai. دابا غنشوفو l'hypothèse de récurrence. On suppose que U1 supérieur strictement à 0 et on montre que U1 plus 1 supérieur strictement à 0. حنا ديجا عندنا ان U1 supérieur à 0 selon l'hypothèse ديال récurrence. On a U1 supérieur strictement à 0 دونك هاد U1 اللي ضربناها في 8 غتكون حتى هي كبر من 0 حيت 8 موجب، ولا 8 U1 موجبة وزدنا عليها 5 غادي تكبر، يعني ما تبقاش هي غتبقى موجبة، يعني تكون عندنا شي حاجة اللي هي موجبة. حنا ديجا عندنا U1 موجب، عندي هذا موجب وعندنا هذا موجب، يعني إلا شدينا ودرنا لانفيرس غيكون موجب. غنضرب في ان غتعطينا موجب، صافي دير ان U1 على 5 زائد 8 U1 حتى هي غتكون موجبة، صافي دير ان U1 plus 1 غتكون strictement supérieure à 0. Donc غيكون عندنا quel que soit n appartient à 1 U1 supérieur strictement à 0. ندوزو دابا la question 2. On pose Vn égale 1 sur Un plus 2 pour tout n de n. Montrer que Vn est une suite géométrique de raison 5. Puis exprimer Vn en fonction de 1. يعني بغينا نبينو ان هاد Vn اللي هي 1 على Un plus 2 بغينا نبينو انها سويت جيومتريك. امتى غتكون سويت جيومتريك؟ الا كانت Vn plus 1 كتساوي لنا واحد العدد مضروب في Vn. داك العدد هو هاد 5 اللي عطينا هو الغيزون. يعني اول حاجه خصنا نحسبو هي Vn plus 1. عندنا هذه هي Vn، دونك شحال غتساوي لنا Vn plus 1؟ هاد ان هادي غنردو ان بلس 1، صافي دير ان هاد ان هادي حتى هي غترجع ان بلس 1، يعني تولي عندنا 1 على U1 بلس 1 بلس 2. هاد U1 ديجا عندنا، هاد U1 بلس 1 ديجا عندنا، شحال كتساوي لنا U1 بلس 1؟ U1 بلس 1 هي 5 على 8 زائد 5 على هي U1 على 5 زائد 8 U1. حنا عندنا 1 على U1 بلس 1، يعني عندي المقلوب ديالها لانفيرس، دونك حتى هنا غندير لانفيرس، غتولي عندنا 5 زائد 8 U1 على U1، يعني درنا لانفيرس بلس 2. لا يبقى غير توحيد المقام، يعني غتولي عندنا 5 زائد 8 U1 زائد 2 U1، يعني توحيد المقام على U1. هاد 8 U1 زائد 2 U1 شحال غتعطينا؟ هي 10 U1، يعني 5 زائد 10 U1 على U1. يعني نقدر نعملو هنا ب5، هنا غتولي عندنا 5 عامل 1 زائد 2 U1. دابا نقدر نفرق عليهم المقام، يعني هو تولي 1 على U1 زائد 2 U1 على U1، يعني تولي هي 5 عامل 1 على U1 زائد 2 U1 على U1. بطبيعة الحال خرجنا 5 هنا حيت غادي نضرب هاد نضرب هادشي هذا. يعني هنا نقدر نختار هاد U1 مع هاد U1، شنو غتولي عندنا؟ هي 5 عامل 1 على U1 زائد 2. 1 على U1 زائد 2 راه هي Vn، يعني نقدر نعوض هادي كلها في Vn. شنو غتعطينا؟ هي Vn بلس 1 كتساوي 5 في Vn، يعني 5 في Vn. هاد 5 هذا هو الغيزون مضروبة في Vn، دونك Vn est une suite géométrique de raison 5. دابا نحسبو Vn en fonction de n. عندنا هاد العلاقة هادي بالضبط، عندنا Vn كتساوي Vp fois Q à la puissance n moins p. مزيان، عندنا P هو برومي، صافي دير هذاك لو تيرم برومي باش بادي هنا بادية بزيرو، يعني ان P هذا هو زيرو، وهذا Q هذا هو 5، يعني ان Vn كتساوي V0 Q à la puissance n. اش عوضنا P بزيرو وهاد Q هذا نعوضوها ب5، صافي دير هي Vn هي V0 5 à la puissance n. نحسبو دابا V0 شحال كتساوي V0، غنمشيو هنا غنعوضو هاد M بزيرو، غتولي هي 1 على U0 زائد 2. هما ديجا عاطينا U0 كتساوي 1، يعني غتولي 1 على 1 اللي هي 1 زائد 2 هي 3، دونك V0 هي 3، دونك غتولي عندنا Vn هي 3 مضروبة في 5 على puissance n. ندوز السؤال B. قلنا Vn كتساوي 1 على Un بلس 2، دونك إلا درنا Vn موان 2 شنو غتعطينا؟ Vn موان 2 غتعطينا هي 1 على Un، يعني غير حولنا هاد 2 لهاد الطرف. دونك دابا نحاولو نكتبو Un اون فونكسيون دو ان، ياك نحاولو نبينو ديك العلاقة. دابا إلا بغينا Un، يعني غندير المقلوب ديال هادي، باش تلقى Un خصك دير المقلوب، دونك حتى هنا غنديرو المقلوب، يعني غتولي عندنا هي هنا Un غتولي عندنا 1 على Vn موان 2. حنا Vn ديجا لقيناها هي هادي، دونك Un غتساوي هي 1 ونعوضو Vn بدل لقيناها غتولي 3 في 5 أس n ناقص 2 هي العلاقة اللي عاطينا باش نبينو. ابخي صافي نحسبو الليميت ديال Un.
ليميت ديال اي ان صافي دير الا حسبنا ليميت ديال اي ان يعني هي الليميت ديال واحد مضروبه في 3 في 1 على 3 في 5 أس ان ناقص 2. يعني الا حسبنا الليميت ديال هذه حسبنا الليميت ديال اي ان حيت بحال هذه كيتساواو. الليميت ديال 5 أس ان شحال كتساوي بلس لانفيني. علاش؟ حيت هاد ان حيت هاد كي ولا هاد 5 كبر من 1 ماشي ان هادي غنسميوها مثلا الفا باش تخاطر مع هاد ان هادي يعني 5 كبر من 1. دونك الليميت غتساوي لنا بلس لانفيني بلس لانفيني في 3 هي بلس لانفيني ناقص 2 هي بلس لانفيني 1 على بلس لانفيني شحال كتعطينا هي 0. دونك الليميت ديال 3 في 5 أس ان ناقص 2 عطينا بلس لانفيني. الا درنا المقلوب شحال غتعطينا 0. دونك شحال الليميت ديال يو ان هو 0. دونك الليميت ديال يو ان كتساوي 0 علاش؟ حيت هذه هي يو ان. دونك الليميت ديال يو ان كتساوي لنا 0. ندوزو للتمرين الموالي اللي هو